جيناكم تاني يا حبايبنا، ونحن سعيدين معاكم عبر الصالة وعبر الشاشة، وبنحيي كل الناس اللي بيشاهدونا الآن من خلال قناة النيل الأزرق وكل المغتربين، وبشكل خاص جدا بنحيي أستاذنا الفنان الذي علمنا كثير، الدكتور فيصل أحمد سعد. يا حبشتقة، يا حبشتقة، تكتيك نظيف بمنطقة بقاقة حارة بققة غاية الحليوة. حبشتقة النسمة بس بتشققة، الهبشة دي يتطفقة، الموية دي قاعد تشرقها، الاسكريم من دون عظم قاعد يخنقها، لما تمشي وتطقطق طقطقة ده ما السقانة الجردقة. صفقة لمحمد شيلة. على فكرة محمد شيلة الآن هو شغال لنا شخصية حبشي، وهو عريس ثالث يوم في العيد. عندنا عيدين، عيد محمد شيلة عريس، وعيد الآن معانا في الفرقة. مرحب بك. أول حاجة السلام عليكم رحمة الله كثير. أنا تسفاي ميكالي، جيت من آل أريتريا بعد ما جماعة دل مدو سلام. نحيي كل الناس نقول مبروك، جينا نعمل القنية في تلفزيون حق النيل الأزرق. شكرا جزيلا. مرحبا بك. في السودان زرت مدن، وفي السودان تعرفنا أكثر، عملت شنو ومشيت وين وكده. زرت الكسلة، بورتي بتاع السودان، قدرف، بلد تاني اسمه جبل واحد مرة جنبه. جبل واحد مرة جنبه. جبل مرة. أي جبل مرة، جبل مرة. جبل مرة. كيف حالك؟ مرحبا بك. من الأمثلة السودانية اللي أنت شايفها هنا لقيتها في السودان شنو؟ والله في مثل في السودان قال دخلت يدك في الحفرة ضربك الدبيب، تدخل تاني يضرب. لا يلدغ المؤمن من جحر مرتين. ده مثل سوداني. تاني شنو؟ تاني في مثل قال شرا قندول حسنا منعول انت عذبه. طيب الشعر عجبك في السودان وانت ماري في مرورك ده؟ قصيدة بتاع الجمع قال حس بتاعي في تريتا ودى التحونة دقة بقى دقيق نعم شرع في الشوك ناس حفايا قال اطلع في الشوك جيب الدقيق تاني يا جماعة. معنا الشاعر برير بيقول إن حظي كدقيق كشوك شوكي نسروه وقالوا له حفات يوم ريح يجمعوه. صح. أيوه. لكن بالحبشي ماشي بتقول حظ بتاعي. بعدين حربي أيوه عمل قصيدة بتاعت حبشتكا. نعم. حبشتكا حقته ولا حقتنا ما أعرف. أيوه. أيوه. طيب دار تقول للشعب السوداني من خلال جيتك وانت شفت السلام تم، دار تقول شنو؟ والله اريتريا حق السودانيين والسودان حق الاريتريين، نحن يا جماعه اخوان. شكرا جزيلا. مرحبا بك. تاني عايز تكلمنا عن الفن السوداني يعني. والله سمعتها فنان وردي محمد. وردي محمد؟ ايوه. محمد وردي. ايوه. ولدي بتعلمي؟ منو؟ ولدي لمين؟ ولدي؟ ايوه ولدي حق ولد حق ود اللمين يا أيوة. سيد الغنى. ايوه. وسمعتها فنان اسمه خضرة عنده نادر شديد. منو؟ خضرة نادر. خضرة نادر؟ حبيبه نادر خضر يا. ايوه نادر. نادر ردخ. ايوه والله. طيب. تمام. سمعت اغاني السودانية بتقول شنو؟ والله سمعت اغنية قال النيل جرى هم جروا وروا لكن قبدوا ولا ما قبدوا ما اعرف. طيب اي حاجه دار تقولها تاني للشعب السوداني؟ شو؟ والله عندي اغنيه بالاريتريا دار نسميها على الناس للفنان المرحوم يماني بريا. يماني بريا رمية كده بالأغنية. رمية. ايوه. طيب سبق للرمية دي والفنان الزائر للسودان الحبشي. قل قل قلي ميدان عم بيبي عم بيبي عالمنا الساي مكسبه. مع السلامة. شكرا جزيلا، وصفق للفنان الحبشي السوداني الان. المشاهدين الأعزاء، أهلا ومرحبا بكم في غلط الصحافة. وجاء في صحيفة تتيب الفنية أن شبكة موباتيل الأولى في السودان، وأنها لا تشبه شبكة الكرة السودانية المليانة أجوان. وفي صحيفة الناشونال تايمز العالمية أوردت هذا الخبر، نطالع: معقولة يا بنوت نشوف الوشيش مبروطة، شوف اللوكسيد خلاها كعبة أكيد، من بعيد شاهندة ومن قريب تلقاها ستة جيد، وحدات جنهن طوب جيل مصوح نص الليل، ويا حليل البنهر يا حليل. ويكتب الكاتب بين قوسين: الرجال ماتوا في تايتانيك. المشاهدين الأعزاء، نصل وإياكم إلى ختام جولتنا مع غلط الصحافة. نكتة نكتتين ما بطالة. ده زول واقف في حتة والدنيا رمضان وبيمدح، فالناس بتجي ماشية بتخط الزكاة، فشغال مدحة جميلة عجبتني والصوت عجبني، شطحت معه، وقفت لإعجابي بالصوت، لكن قلت أشيل معه كده يمكن حلقي زيه ده رح يعني أقلده. فالحاج شغال أقول له أقول له أقول له عبد الرحيم متيما ومفارق الأولاد والأهل. خشيت معه. لبسوا ثياب البيض شارات الردى، وأنا من ضمنهم لبست. واحد اداني أنا 10,000 وأدى الزول الأصلي 500 جنيه. عاين لي كده قال لي ولد تشتغل معي؟ صفقة لو تزوما خلنا. عودة ثاني لوتزوما وبالع الفنان صديق أحمد في حنجرته، والتزوما الصغير والفنان صديق أحمد عنده رمية في السودان قبل ما نمشي برا. يلا صديق أحمد قال شنو؟ يا زنوب أبوك أصل حاله برا، لو قار العلم له صيت خبرة، وما هو زول غربة لكن الظروف جبرة، ولك الصبر الخلق صبرة، والصبرات روابح لوجن قماح، وبطراك بطراك يا قاقا يا قاقا. الفنان صديق احمد ربنا يديه العافية، وكان عيان ربنا يشفيه، ومن كل زول بيحبه وكل زول موجود هنا ربنا يديه العافية والدنيا رمضان. نمشي مع صديق احمد خارج السودان، مصر، واغنيه مصرية. قالوا له المصريين الاغنية دي كيف بتقدر تعملها بالشايقستي؟ قال لهم اي شيء، انا بغني لكم بغني لكم بغني لكم بالمصري باللبناني بالهندي باليوناني. وسا يا سا ده حبيبي حبس، حبيبي قال عايز له مراية، من وين اجيب له المراية؟ دل لما عرفوا الحكاية ده حبسني وحبسني. يلا من صديق احمد نمشي حيث خارج السودان ونعود لرؤي محترم والراب. راب. كابيا. بنات الجامعات عاد احلى بنات. باتمان جايكم شايل ورده لكم على جمالكم، اهنيكم كريمكم بالساعات. حبه مويه في وشك يبقى عريسك فات. الحرس عاين لي وب علي كشر لي، كترت الشطه وقعت في ورطة، جابوا الشرطة جاتني جلطة من لساني، اتمطيت اتمطيت اتلفت وارتبطت. بطه يا بطه بطه يا بطه بطه بطه، ما حقول شيل الشنطة ادعي اللبانه من خشمك، ولا هكلم امك عشان النظام والترتيب العام. استاذ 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 سين سؤال، كيف اكتب مقال؟ تعالي لي في المكتب حجاوب على السؤال. انا كمان استاذ اجي المكتب يا ولد اتأدى. بابا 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 بومباستيك مستر لوفا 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 مستر لوفا لوفا مستر لوفا لوفا، لفه لفه خاطي سفه، في شماله شيشة في يمينه سطوق اخضر، عايز جو اندر يعني عايز باي واندر. ها everybody ها مانجو ما بنشرب المانجو تحت رعاية المكافحة المخدرات. تعريفة زادت الكورة باظت قرايتي راحت، كمزاري جاط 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 كمزاري جاط جاط كمزاري جاط. ادفع لهم ما حدفع للبنات، الكون جاط عقلي طار وطواط، وين احلام الطفولة والروح الخجوله؟ احججك ماما هديه مقبولة، بعد الجامعة عاطل سنة سنتين شوية، ها سنة سنتين شوية، بعد الجامعة عاطل سنة سنتين شوية، ما فيش ماما هديه. لو الكون يبقى سبيستون دعبل. اين شطيرتي شطيرة الجبن؟ ها ها عاد الحصى قطعتي الدنيا طحنية، سنيكرز شوكولاتة وعرس هندية. يا اخي ارجع ما خلصت افسس السوس سوس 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 سوس، انا فطرت. قبل أن نختم هذا الأرض نحييكم من تاتيبا في هذا الزمن العجيب، زمن الموبايلات والفدائيات والعربات النتشة التي جعلت الناس يسألون سريعا وممكن ما يسألوا عادي. في ال stop اعمل حسابك. أما الموبايلات مبروك الإرث بالتلفون، الفاتحة بالتلفون، أين الوصال بين الناس؟ أما الفدائيات فحدث فلا حرج. تفرجوا على هذه الفدائية الراقية. شكرا للنيل الأزرق. تاتيبا تحييكم وإلى اللقاء. الحضور الكريم شكرا جزيلا. هذه هي مجموعة تاتيبا، وشكرا للموسيقار أوشي خالد أوشي. نلتقيكم إنها تاتيبا الكوميديا.